ده لو في يدك بتقدري تتصرفي. انا بقول لهم ادوني المصروف وبشيل منه، جايبه كريماتي واكسسواراتي ولبساتي، قال انا معديان كلهن اكل. اي صاحبتك منفتحة لكن اي والله بيسمع كلامي في اي شيء، الله يخليهم لي. شوفي المسنوحة اتاري شغالة لنا لصصك. هيا يما مي هينة، شيل القروش، انا بمشي الدكان، انا بمشي السوق، وانا اقول هي تترسل وانا اشتغل في البيت، وتاني بتشيل القروش تعمل حاجات تانية. خبرتك انا تاني بمشي انا اللي عمي لمين. خالتي الشاي. قالت لكم مديني كسرة عشان انا راجعة المدرسة ما عزتها. لا امك ما ما عزت من الدغش الغبيانة، ها قاعدة من الدغش تعمل فوق شنو؟ ما عزتها ولا مشيت السوق ذاك عملت لي ملاح عشان اديك كسرة املحها لك. امشي قول لها ما عزتها ولا عملت ملاح. في الحريم الحريم يعمل مثل عبيط يدزز في قروش، وانا الغبيانة كل يوم برضه مريكة واملى الحلة واوزع كل واحدة تقول لي حبة ملاح حبة كسرة، اوزع ساي ما قايلة الشغلة فيها رصاص قروش. شو جبت الفسالة دي من وين البت الغبيانة؟ اوه يا شو لما سخت تب، والله دي مي عاداتنا ولا عادات بلدنا، طول عمرنا قاعدين نتناول الملاح بفوق، نتناول الملح والشطة بفوق، وكل زول يدي الثاني، والناس عايشة ومتعايشة وياكلوا مع بعض. جبتي له فسالة كمان يا شول؟ آخر زمن. لا يا شول الموضوع اتطور تب والله. أنا الفسالة شفتها بعيني دي، عليك كمان الله عاسد قبل شوية الشول. الشول يا جماعة دي الشول الواحدة دي بنت أخوي ولا يا هاتها شولا ثاني؟ جنة. جنة. 2 3، ما شاء الله ما شاء الله، ده حق الليل على القديم كده بيجيب لي قويشة، بس يومين 3 كده بيجيب القويشة، قايلاني غبيانة زيها أكملها كريمات، أنا ذهب حقيقي وبشتري الذهب، أبى أكمل كريمات يا يما فالحة وناقة، جيب لي الغويشة بتاع الذهب. الشول. هاي. الشول. هاي. ده شنو اللي بيساوي فيه من الصباح ده؟ شنو بسم الله؟ عملت شنو؟ كيف عملت شنو يا الشول؟ ها؟ أنا قبل شوية يا الشول، أنت ما عزتي؟ هاي عزتها. سامحها يا الشول، ها؟ البنية دي وكجاتي، قالت لك يا الشول بدور لي كسرة وماشية، أمي ما عاتت، تقول لها ما عزتها؟ ما آه؟ شنو يا الشول؟ أضانك تقلت؟ ما دخان العواسة تخلي فيه عيوني ما هو يا الشول. هاي. شوفي. العادات دي ما دخيلة علينا التبع عملتيها. هاي. إحنا ما عندنا كلام، تدري أنت عارفة أم مربية هنا. عندنا النبي ده وصل 7 جار، بعدين يا أخي دي كسرة بيتفاصلوا بها يا الشول، الناس بيطبحوا لها الضيف عديل، البنية تجيك لها كسرة وجارتك قريبتك تقوم تقول لها ما عزتها؟ ما قلت هي حبة يعني. حبة شنو يا الشول؟ ما تبخلي، الأكل ده ما يبخلي به التب. سامي. بعدين بتقدميها دي كان كورة بتجيك راجعة كورتين، ما عليك بتتدخلي بين الأكل يا الشول. ما أنا يا عم لمين يعني؟ ما أنا ولا حاجة، بقيت يا الشول اليومين دي كذبك كثير خلاص كترتيه. كترتيه اليومين دي. يلا يا عم لمين ما هون يعني. شربة الطعم كل شيء ولا عاداتنا السمحة دي ما بزول بتعمل فيها. طلعت مفتحة يا عبير. انت ماشية وين؟ هي. عمي لمين كيف؟ أهلاً. ماشية لم حاسن دي عضوية الملاح ده. كذي عفيت منك والله. انت قعدي ليه كذي يا العفو؟ قبس فوق هذاك. أنا الممسوخة عملت فوقي. ها؟ والله يا عمي ما أنا. لا، لا، لا. والله دي ويا أشوف. الله يا عم لمين. جابت لها كذب وتكتب فوق يا البيت. عم لمين أنا بنت مربيني. لا، لا، مربيكي. والله دخلت. انت بقيتي كذابة يا شول. وشوفي انا الكذب والزول اللي بيسوي على العادات حلي معاه واحد، ما عندي معاه حل ثاني.